هيا تعالوا لنثق بتلك الدوافع الدفينة التي تدعو للهدم والتدمير. شي حرب وشي قتل وشي انتقام، انت ما بتعرف غير هاي الأمور؟ المشكلة اللي بتفكره صديق عم يطلع عدو، ما عاد الواحد يأمن لحدا، ما هيك؟ بلشت تضيع بصراحة وما عم اقدر اعرف مين انت مرعشلي. في اسرار يا مرعشلي بتودي الواحد على القبر. مرعشلي من السبت إلى الخميس 10 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.